صباح الخير والتيسير متابعة الغزالات ديالي والرائعات، الصديقات ديالي العزاز في اليوتيوب. كنقول لكم سمحوا لي بزاف لان كنغبر عليكم، والله اللي مطالع بالظروف ديالنا، جري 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 وهاد المعارض وهاد جري منا وعاود هنا، نقل من هاد المدينة لهاد المدينه، راه ماشي ساهل، والسوقان والطريق وتماره، وكنجيري واحد 40 ديال الخدامة ولا المعلمات والمعلمين اللي كاينين معنا، الله يجازيهم بالف خير من هذا المنبر، الله يعطيهم صحتهم، وكل الصناع الله يعطيهم صحتهم والدود العوينات ديالهم، لان الصناعة التقليدية ديال اليد راه ماشي سهله، فيها تماره، ومن هذا المنبر كنشكرهم من كل قلبي. Alors البنات، انا غادي ندير لكم واحد الطله خفيفة دابا، الناس اليوتيوب الله يعطيكم الخير، غندير لكم طله خفيفة بالجلابات الصابره. غنوريكم الجلبات ديال الصابرة اللي عندي، غنحاول نوريكم الجلبات اللوينات اللي عندي. والناس اللي كتسولني على الصابرة في la taille كبيره، انا جبتها، جبت la taille الكبيرة هي هذه. انا كنحاول ان شاء الله الرحمن الرحيم نلبس لكم كاع les tailles اللي كبار غيجيو قدي، غنلبسهم لكم. والشيء الاخر غنوري لكم بال cintre. المعلومات اللي كاينه جديدة هو انكم الناس اللي كتابعني في story في تيك توك وفي انستغرام، راكم شفتوا شنو وقع لنا هاد السيمانه. قدر الله ما شاء فعل، اللهم لك الحمد والشكر يا ربي حتى ترضى، واذا رضيت بعد الرضا. اللي بغاها ربي بغيناها. جينا المول مارينا ووجدنا المول مارينا بواحد الطريقة غير متوقعه. جريت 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 بواحد الجريان ما تصوروش على بالكم باش وجدنا une collection. وجينا وتبارك الله، الصلاة على النبي، الصلاة على النبي، على ناس الدار البيضاء ما شاء الله. ما قالوا مدينة الدار البيضاء الكبرى حتى مدينة الدار البيضاء الكبرى والذواقه. انا اللي قتلني في كازا هو كانت عندي فكرة مغلوطة قبل من نمشي للمعارض، كنت نقول كازا وغيشريو منا حنايا، شكون داها فينا؟ كازا عامرة غير بالصنعه وعامره غير بالمعامل وعامره. سبحان الله، كازاوا لباسه من الطراز العالي وتيبغيو المليح. دابا هذه تجربه عندي من الرباط. انا في حق زبوناتي كاملات الحبيب والقنديل، انا اللي كتجي عندي كلها غير ال top ديال البشر، احتراماتي لكل شيء واحتراماتي لجميع الناس اللي كيلبسوا من اي شكل ومن اي نوع. الله يكون في العون، كل واحد تيمشي على القدر ديال الجيب ديالو. انا ماشي هذا هو المفهوم ديالي، يعطيكم السر، كنفسر لكم بلي كاين بعض الناس اللي هما على قد الحال وكيبغيو المليح، كيبغيو الزاز وكيبغيو 100% يد وكيبغيو الرونق في العمل. Donc حنايا تخصص بلدي هماوي، اللي اول مرة كيشوف هذه القناة هذه، حنا في عين تاوجطات وكنتخصصوا في البلدي الهماوي باليد 100%. كندخلوا واحد 10 ولا 15 حتى 20% ديال الماكينة على حسب الطلب ديال الناس، وكندخلوا هاد الصابره وهاد الشيء ديال les trucs باش كنعاونوا، لان la catégorie ديال الناس اللي كتشري البلدي la haute gamme كان تنحتاجوا واحد، حنا عاد يلاه كنخدموا عليهم، القناة ديالنا باقا صغيرة و les pages باقيين صغار، حنا خدامين ان شاء الله. ولكن الناس اللي كيبغيو يشريو جلبات على قد الحال، وحنا ولاد الشعب وكنحسوا بولاد الشعب، الله يكون في العون. انا راني بنت الشعب وكنحس بالناس اللي باغيين يلبسوا ما قادينش، الله يكون في العون. Donc هو هذا، انا جبت لكم اليوم جلابه ديال الصابره، جلابه الصابرة رائعين البنات. كنهضروا على صابره النوع الممتاز البنات باش نتفاهموا، لان الصابرة خرجوا فيها بزاف ديال الانواع، انا راه ما كنخدمش فيهم، واخا تغريني بالثمن، واخا تقولي لي ناقص، واخا هادشي راه ما تيهمنيش. انا كيهمني نعطيك جوده تلبسي وتعاودي، كيف هادشي العادي كيف la haute gamme. خدمتي هي خدمتي، ورحم الله من عمل عملا واتقنه. يلا الكريدات ديالي، طولت عليكم سمحوا لي، عواشركم مبروكه ان شاء الله بالصحة والعافيه. البلاصة الجاية ان شاء الله يا ربي تكمل بالخير، الا كانت مكتب لنا الله سبحانه وتعالى شي رزيق فيها، رحنا غادي نمشيو ان شاء الله الرحمن الرحيم لمدينة مراكش ابتداء من الخميس المقبل. Normalement المعرض غادي يبدا الاثنين والثلاث، انا السلعة يلاه كتوجد لي، غتخرج السلعة ان شاء الله الاربع باش ناخذ الطريق الخميس ان شاء الله او الاربع في الليل الماجي. غادي نكون معكم في مدينة مراكش مع الجميلة منى التاويل. اللي بغى يعرف العنوان والمسائل انا غنقدر نحطهم لكم في هذا الفيديو هذا، وشوفوا les stories، راه حنا غادي نديروا les stories ان شاء الله وغنحط لكم السلعة. يلا ها انتم شوفوا لي هاد الجلبه هادي، الا كانت شي وحده بحالي وتلبسها بهاد الطريقة اللي كتشوفوا، انا راه كنلبس 34 في الصدر، 34 في الصدر هادي. هانتوما كتشوفوا كي جاياني، هانتوما اللي كيلبس بهاد الطريقة مرحبا به، واللي كيلبس وسيسع شوية ياخذها مور 32 33 في الصدر. ها نتوما شوفوا هذه واحد la collection اللي وجدت ليا على كازا ولكن ما كتبش. انا كنوريكم، شوفوا la qualité البنات، شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله، la qualité رائعة جدا جدا جدا. شوف هذا كبيدات ديالي، اللون الثاني، اللون الثاني بالنسبة للصابره. شوف ها انتم الناس اللي كتلبس قدي، الناس اللي كتلبس قدي، ها انتم الكريمات وافيين تبارك الله. وهاد la collection انا راني وجدتها لكم يعني على وعلم كما تيقولوا زعما، لان ما تيكونوش هاد les tailles هكا كبار بزاف، تيكونوا taille standard، لان هادشي كيدخل شوية الثوب. ولكن انا ارتأيت نوجد للناس ديال la taille كبيره، تيسولوني عليها دائما. شوفوا لي هذا ال marron، ال marron ها انتم شوفوا la qualité، دائما une bonne qualité ديال الصابره. ها انتم حبيباتي، الف الف مرحبا بكم، مرحبا بكم، الف مرحبا. الناس اللي كتشوف هاد la page اول مره، الله يجعلها في ميزان حسناتكم، بارطاجيونا مع العائله. la page يوتيوب عندي مازال طايحه، انا ما تنساليش، تماره قتلاني باش نصور كل نهار، ولكن واخا تنصور تيجي احباط. الناس كتشوف القناة وما كديرش like وما كديرش commentaire وما تيشجعوناش، ولهذا كيجي الاحباط. الله يجازيكم بخير، يجعلها في ميزان حسناتكم، تعاونوا معنا باللايكات، ما خسرتوا والو، ال partage للعائله. محتوى جميل، محتوى نقي، محتوى هادف، كنخدموا بعرق جبيننا، يعني كنظن زعما ما كاينش ما احسن من هذا المحتوى اللي يمكن له يتبارطاجا مع الناس. شكرا البنات. هذه بناتي تلبسها وحده قل مني شويه، قل مني، هذه قل مني في الطول البنات، كليمات ما جاوش طوال كما الاخرين، قل مني في الطول شوية وقل مني في العرض شوية. هذه ها انتم اللي كتلبس هنايا 31، 32 او 30 تلبسها، 31 حسن، لان انا كنلبس هنا 34، 33، جاتني مزيره، نتوما كتشوفوا، شفتيو؟ donc هذه كتلبس فقط ال double XL، ال double XL. ها انتم غويز فيها تيحمق، اللوين فيها رائع جدا، ولكن القياس تلبسها شي وحده اللي قل مني. ها انتم حتى الكميمات وحتى في الطول ما تكونش قدي. ها انتم شوف باش اللي ديالتها هاد الجلابه تعيط لي من موراها. الف الف مرحبا بكم. شوفوا لي هاد الزيتي، شوفوا هاد اللون هذا البنات، هذا اللون الزيتي vert bouteille، شي حاجة كتحمق، اللون غزال هذا يا البنات، اللون تيحمق. القياس هو هذا، هذا قياسي انا بالنسبة ليا ناقص عليا شويه. ها انتم شوف يلبس ال double وال triple هذا، ولكن انا ناقص لي شي شويه. شوف ها انتم شوفوا la couleur ديالها الحقيقية هي هذه، لون رائع تبارك الله تبارك الرحمن، لون غزال. شوفوا عافاكم ما ترددوش، تواصلوا معايا على الرقم اللي كنزل لكم على الشاشة، وكنعملوا توصيل هاد الايامات ديال العيد فين ما كنتي سيداتي توصلك الجليبه ديالك. وطبعا عندنا الجلابه الهماويه بامتياز، هاد الشيء كنديروه كل واحد شنو تيبغي، ما يكون في العون. مرحبا بكم، الف الف مرحبا. غادي ندير لكم اللوينات اللي ماشي قدي في ال ceinture ونوريهم لكم، خليكم معايا. ها انتم كبيدات ديالي، هادي ايضا بحال ال rose الاولى، هادي حتى هي مولاتها قل مني شويه، تلبس ال double، الكحل ديالها غزال. شوفوا la qualité ديال الصبر ما نهضروش عليها، قلتها وعاودت. شوفوا القياس هذه قل مني في الطول وقل مني في العرض، تلبس ال double X في ال noir، تلبس ال double X. قبلوا عليا على هذا التصوير، ما بدلت لا شال لا والو، كما قلت لكم الشال الوحيد اللي عندي برا من الطوموبيل هو هذا. اللوانات اللي ماشي قدي حبيباتي، هاو اللوانات petite taille صغار عليا. ها انتم هذا اللون، هذا جوجهم كبار، لبست وحده هي كنصورها لكم، لبست وحده قبيلة في story بالمن هذا، وهذه كنصورها لكم. royale كتحمق البنات، ال royale كتسطي البنات، شوفوا تبارك الله. وهذه grande taille مولاتها طويلة وغليظه في حالي. مرحبا. صاب ليا الكبيدات، صاب ليا بناتي، شوفوا تبارك الله الصابلي كيفاش عامل. ها انتم le sablé لوين حلو تبارك الرحمن ومقبول، كيبغيوه الناس بزاف هاد la couleur هادي. شوفوا ليا ما نهضروش على la qualité. كبيداتي هاد ال rose شحال غزال، شوفوا هاد اللوين شحال رائع، rose pâle رائع تبارك الله. شوفوا غزال غزال هاد اللوين غزال، دائما كنهضروا على ال taille صغيرة عليا. شوفوا لي هاد الغويز شحال غزاله، شوف. غوز بارد، rose bébé، جاي رائع في هاد ال tissage هذا. هانتوما تبارك الله. شوفوا ال gris يا بناتي، هادو دائما تيلبسوا L، حتى ال XL تلبس هنايا، يعني صغر مني انا كنلبس حتى ال triple. هانتوما شوف L وال XL. شوفوا هاد ال gris رمادي فيه ال cadrage بهاد اللوين هذا، جات غزاله جديده. شوفوا تبارك الله، شوفوا noir بال cadrage هذا غني على التعريف. ما نهضروش على الكحل وما نشكروش الكحل، عنده عشاقو فين ما حطيناه تيمشي تبارك الله. شوفوا لي هذه بال cadrage وكيتلبس معها الفولاغ في البيج، كتجي غزاله غزاله غزاله، اكثر من رائعة. هاد اللوين تبارك الله، لون تيحنت في لون، لون تيحنت في لون. شوفوا تبارك الله، دائما كنهضروا مع ال XL، ال XL راه تنهضروا دابا. شوفوا تبارك الله، شوفوا لوين تيحمق هاد اللون غزال تبارك الله. شوفوا الصلاة على النبي. مرحبا بكم، الف الف مرحبا. طولت عليكم في هذا الفيديو بالنسبة للتيك توك، ولكن الله غالب. محبوب الجماهير حتى هو بحال الكحل هذا ال beige بال cadrage في ال marron كيجي غزال تبارك الله. كديري له الجلابه او عفوا الشال، كيدار له الشال في ال marron الا بغيتي، اولا marron fleuri، اولا اللوينات اللي كيمشيو مع الترابي. شوفوا تبارك الله شحال جات غزاله. الى اللقاء البنات، سمحوا لي اللوينات راهم باقيين، ولكن الفيديو غيطوال على التيك توك.